Donc bonjour, donc بعد ما هضرنا على لي جروب دونك شفنا لا ديفينيسيون دان جروب لا ديفينيسيون دان هومومورفيزم دو جروب دونك الان غادي نهضروا على لو جروب سيميتريك دونك الا خديتي واحد لونسومبل او ان انسومبل فيني يعني الكاردينال ديالها فيني كتساوي ان يعني فيها واحد ان اليمون وكنوضيو هاد اس ان ensemble des applications donc كنوضيوهم en général sigma de E à valeur dans E application bijective donc هاد l'ensemble كنعرفو بلي en général l'ensemble des applications bijectives d'un ensemble il est monénaire de composé est un groupe en particulier SN il est monénaire de rond est un groupe et appelé ou les كنسميو le groupe symétrique. C'est l'ensemble des applications bijectives من E à valeur dans E ولكن هاد E كتكون دو كاردينال فيني مفهوم الكاردينال ديال هاد لو جروب شحال فيه من اليمون كاردينال ديال اس ان كتكون ان فاكتوريال هذا هو العدد ديال لي زاليمون اللي فيه الا كانت مثلا ان كتساوي 3 غادي يكون فيه 6 ديال لي زاليمون اون جينيرال ني با كوميتاتيف فاش كتكون ان كبر من 3 ما كيكونش كوميتاتيف دونك الا كانت ان كتساوي 2 غادي يكون كوميتاتيف ولكن 3 الفوق ني با كوميتاتيف دونك هذا هو اللي كيتسمى جروب سيميتريك دونك الان غادي نعلمكم كيفاش نديرو نحسبوا الكومبوزي ديال دو زيليمون في هاد اس ان واحد لا ميثود ساهله مثلا الا خدينا او هي لونسومبل 0 1 2 3 4 مثلا دونك نحسبو غير هنا مثلا الا نوضيت واحد لابليكاسيون سيغما 1 دونك اون جينيرال كنوضيوهم هكا سيغما 1 دونك 0 1 2 3 4 وكتكتب تحت منهم لي زيماج ديالهم هذه هي هكا كنوضيوهم مثلا 0 ديال 1 دونك غادي نعطيو مثلا 2 وهنا نحطو فيها 1 وهنا نحطو فيها 3 وهنا 4 وهنا 0 مثلا هذه هي سيغما 1 هذه هي لي بيجيكتيف كلير حيت الا كانت اكس ديفيرونت ايكغيك حتى لي زيماج ديالهم كيكونوا مختلفين سيغما 2 مثلا غادي ناخذ شي ابليكاسيون اخرى كما كان دونك توجور هنا كيكونوا مرتبين 0 2 3 4 وكتحط لي زيماج ديالهم دونك مثلا غنقلبهم 4 3 2 1 0 دونك حتى هادي كلير بلي هي بيجيكتيف كاين مثلا ليدونتيتي 0 1 2 3 4 دونك ليماج ديال 0 0 ليماج ديال 1 1 ليماج ديال 2 2 ليماج ديال 3 3 ليماج ديال 4 4 دونك هادي ليدونتيتي مثلا كاين اللي كيتسمى طو اي جي مثلا 1 3 هاد الطو 1 3 يعني كتشونجي 1 3 و 3 ب 1 الاخرين كيبقاو فيكسي دونك ليماج ديال 0 1 2 3 4 دونك هنا 1 3 دونك 0 غتبقى 0 ليماج ديال 1 غتكون 3 ليماج ديال 2 غتبقى 2 ليماج ديال 3 يتيكالا 1 ليماج ديال 4 يتيكالا انسي دو سويت دونك هنا بما ان شحال من اليمون كاين 1 2 3 4 5 دونك غادي تكون 5 فاكتوريال في لونسومبل ديال لي زيليمون ديالنا دونك ما نقدروش نكتبوهم كاملين ليسونسيال هما كيفاش كنحسبوا الكومبوزي ديال دوز ابليكاسيون هذا هو الانتيغي ديال هذا الفيديو نعلمكم كيفاش كتحسب الكومبوزي ديال جوج كيما بغاو يكونوا دونك مثلا غنحسبوا سيغما 1 غون سيغما 2 سيغما 1 غون سيغما 2 كيفاش كنديروا نحسبوها دونك تبعوا الله يخليكم هادشي راه تري تري امبورطون وساهل بزاف دونك توجور قلنا الفوق كتكون فيها 0 1 2 3 4 كنحطو لي زيماج باغ سيغما 1 شنو هي ليماج ديال 0 دونك سي 2 l'image ديال 1 donc c'est 1 l'image ديال 3 ديال 2 c'est 3 l'image ديال 3 c'est 4 l'image ديال 4 c'est 0 ومن بعد كناخدو هاد السطر كنحسبوا لي زيماج باغ سيغما 2 شنو هي ليماج ديال 2 باغ سيغما 2 ها سيغما 2 ليماج ديال 2 هي 2
l'image ديال 1 par sigma 2. L'image ديال 1, c'est 3. L'image ديال 3 par sigma 2. L'image ديال 3 par sigma 2, c'est 1. L'image ديال 4 par sigma 2, donc c'est 0. L'image ديال 0 par sigma 2, donc c'est 4. Donc من هنا لهنا راه les images par sigma 1 ومن هنا لهنا les images par sigma 2 وكنحيدو هاد الوسطاني هذه هي sigma 1 و sigma 2. دونك سي كلير كيفاش كنحسبوهم. دونك بالنسبه للانفيرس كيفاش كنحسبوا الانفيرس ديال سيغما. دونك مثلا غنحسبوا الانفيرس ديال سيغما 2. دونك 0 1 2 3 4. دونك كتمشي للزيرو للتحتاني كتشوف شكون هو اللي فوق منه هو اللي كيكون ليماج. دونك 0 فوق منه 4 دونك ليماج ديال 0 غتكون 4. كتمشي ل 1 اللي فوق منه 3. كتقلب على 2 اللي فوق منه 2. كتقلب على 3 اللي فوق منه 1. كتقلب على 4 اللي فوق منه 0. دونك هذه هي سيغما موان 1. دونك باش نتاكدوا واش هذا الشيء صحيح غادي نحسبوا سيغما 2 غون سيغما موان 1 خصو يعطي لينا ليدونتيتي سيغما 2 موان 1. دونك 0 1 2 3 4. دونك لي زيماج بار سيغما 2 دونك هي 4 3 4 3 2 1 0 4 3 2 1 0 وغنحسبوا بار سيغما 2 موان 1. دونك ليماج ديال 4 هي 0. ليماج ديال 3 هي 1. ليماج ديال 2 هي 2. ليماج ديال 1 هي 3. ليماج ديال 0 هي 4 وكنحيدو الوسطاني. دونك لي 0 هي 0 1 1 2 2 3 3 4 4. دونك سي اكزاكتومون ليدونتيتي. دونك فوالا كيفاش كنحسبو كومبوزي ديال 2 زيليمون والانفيرس ديال ان اليمون.